السلام عليكم. عمل الحلقوم العراقي. لا تنسوني من ال like وال follow explore. الطريقة هي ناخذ كوبين من السكر، كوب ونص ماء، أضيف له رشة لامندوزي، أضع على النار لمدة 7 دقائق حتى يغلي. بعد ذلك أحضر كوب من النشا، كوب من الماء، أخلطه خلط جيد وأنزله على الخلطة واستمر بالخلط لمدة 10 دقائق. أضيف كوب ونص من السكر على شكل مراحل واستمر بالخلط، ثم أضيف رشة مستكة، ملعقة من الفانيلا، واستمر بالخلط، ثم أضيف صبغة الحلقوم، طبعا اختاريت اللون الأحمر، واستمر بالخلط لمدة 15 دقيقة. بهذا الوقت أنا محضر البيرك ومنزلة بيه ورق زبدة ومنزلة بيه نشا. بعد ما يفصل عندنا كريمة الحلقوم أنزلها بالبايرك وأغطيه بالنشا وأتركه يوم كامل حتى يبرد.